السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ مرحبا بكم في فصل جامعة الرضبية منظر اسلام أونلاين. أيها الطلبة الأعزاء، نحن حاضرون في حصة كتابنا ديوان الحماسة، فأنتم مستعدون لسماع قراءة ديوان الحماسة. أنا أرجو منكم أن تتوجهوا إلي بكل الإصغاء ولا تمهلوا شيئا مما ألقي عليكم من المحاضرة، فاجلسوا في هذه الحصة بكل ما عليكم من الوقار والسكينة، وافتحوا كتابكم. أولا نقرأ العبارة. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الأحوص بن محمد بن العاصم الأنصاري: إني على ما قد علمت محسد، أنمي على البغضاء والشنآن، ما تعتريني من خطوب ملمة، إلا تشرفني وتعزم الشان، فإذا تزول عن متخمط، تخشى بوادره لدى الأقران. إني إذا خفي الرجال وجدتني، كالشمس لا تخفى بكل مكان. وقيل الأحوص هو الشاعر الإسلامي. أحوص معناه صغير العين، فالشاعر كان صغير العينين، فلذلك يلقب بالأحوص. قال الأحوص بن محمد بن عاصم الأنصاري: هو قد توفي سنة 5,000 من الهجرة. يقول من حديث هذه الأبيات: ذات مرة الشاعر وشعيب كلاهما نزلا على وليد بن عبد الملك بن مروان، وكان الأحوص متعبدا بالتمتع مع الغلمان، فحينما هما نزلا على وليد بن عبد الملك بن مروان وجاء الغلمان للخدمة، فنظر الأحوص إلى غلام بنظر قبيح، وتفرسه وشعر به شعيب. وحينما علم أحوص أن شعيب قد تفرس، فإنه خاف من شعيب كي لا يعيبه ولا يجعله متصفا بالعين والشين، فلذلك قال أحوص لغلام أن يبلغ إلى وليد بن عبد الملك بن مروان أن شعيب هو قد بعث وحض غلاما على فعل قبيح. فلما بلغه إلى وليد بن عبد الملك بن مروان، فتفتش وليد بن عبد الملك وقال متوجها إلى شعيب: ماذا يقول هذا غلام؟ فقال شعيب: فتشه وفحصه بنظرة غامضة، وفتشه تفتيشا شديدا، وادخل في التفتيش. حينما قال ذلك فتوجه وشدد على غلام، فلما هو شدد على غلام فقال غلام: إن أحوص هو حرضني على ذلك وقال لي كذا. وبعد ذلك وليد بن مروان قد أرسل أحوص إلى أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم الأنصاري وقال:
اجلده 100 جلدة. فلما أخذ في الجلد فقال هذا الشاعر مخاطبا لأبي بكر هذه الأبيات، قال: إني على ما قد علمت محسد، أنمي على البغضاء والشنآن. إني على ما قد علمت، أي إني محسد. محسد هو خبر إني محسد، إني ذو حسد وبغض على الحمائد وعلى الخصائل الجميلة التي أنت تعلمها. أنمي على البغضاء والشنآن. أنمي أي أنا لا أزال أترقى ولا أزال أتقدم إلى المعالي مع وجود البغضاء والشنآن والعداوة والحسد. يقال بالأردية: تو جانتا ہے میری خوبیوں کو کہ میں انہی خوبیوں پر مجھ سے حسد کیا جاتا ہے. بے شک مجھ سے ان خوبیوں کی وجہ سے جو تجھے معلوم ہے حسد کیا جاتا ہے. بغض و حسد کے باوجود میں ترقی کر رہا ہوں. ما تعترینی من خطوب ملمت الا تشرفنی وتعظم شانی. اعترى يعتر اعتراء ما نهى عراضه ولحق به وطار. من خطوب ملمة. خطوب جمع الخطب، معناه المصيبة أو الأمر العظيم. ملمة من ألم يلم، اسم فاعل. ملمة أي النازلة. إلا تشرفني وتعظم شاني. شرفه أي جعله شريفا، جعله ذات شرف ورفعة. وتعظم شاني، عظم يعظم التعظيم، معناه جعله ذات عظمة ورفعة. الشان معناه الحال. فالمعنى: ما تعتريني من خطوب ملمة، أي لا تلحقني من مصائب كبيرة نازلة إلا هي تجعلني ذات شرف ورفعة وتجعل الشان ذات عظمة ورفعة. يقال بالأردية: مجھے مصیبتیں نہیں آتی ہیں مگر یہ کہ وہ مجھے شرافت کا پیکر بنا دیتی ہیں اور میری شان کو بلند و بالا کر دیتی ہیں. فإذا تزول عن متخمط تخشى بوادره لدى الأقران. إذا تزول الضمير عائد إلى خطوب، أي حينما تلك الخطوب تزول وتذهب. تزول عن متخمط، فهي لا تزول بنفسها بل هي تزول مخافة عن رجل متكبر، فإن هذا الرجل المتكبر لا يخاف من المصائب فلذلك هي تزول. فإذا تزول عن متخمط. المتخمط معناه المتكبر الغضبان. تخشى من خشية يخشى مجهول، معناه تخاف. بوادره، بوادر جمع البادرة، ما صدر من سرعة اللسان هي بادرة. لدى الأقران. الأقران جمع القرن. القرن المساوي في العلم. فالمعنى: فإذا تزول عن متخمط، حينما تلك المصائب تزول، وحينما تلك الشدائد تذهب، فتذهب عن رجل متكبر غضبان. تخشى بوادره لدى الأقران، تخاف من بوادره الأقران. والمساوون في العلم والفقه. إني إذا خفي الرجال وجدتني كالشمس لا تخفى بكل مكان. يقول: إذا خفي الرجال، أي حينما تكون الرجال
مخمولة حيث لا يعرفهم أحد، ففي ذلك الوقت الخمود أنا أكون كالشمس البارزة، أنا أكون لدى الناس مشهورا ومعروفا كالشمس حيث هي لا تخفى على أحد ولا تخفى بكل مكان، فكذلك أنا أكون رجلا بارزا ظاهرا على أعين الناس حيث يعرفني كل واحد، حينما يكون الرجال مخمولة۔ فالمعنى بالاردیہ تو جب وہ مصیبتیں ختم ہوتی ہیں، جاتی ہیں، ٹلتی ہیں، تو ایک نہایت ہی متکبر اور غصے والے آدمی سے ٹل کر جاتی ہیں کہ جن کی سرعت زبان کی بنا پر نکلے الفاظوں سے بھی ہم عصر کے نزدیک ڈرا جاتا ہے۔ بے شک جب لوگ گمنام ہو جائیں، چھپ جائیں، تو ایسے وقت میں بھی تو مجھے سورج کی طرح چمکتا دیکھے گا، لا تخفى بكل مکان، جو سورج کسی جگہ میں نہیں چھپتا ہے۔ وقال الفضل بن عباس، فضل بن عباس هو شاعر إسلامي، وإنه كان مع علي، فهو يقول هذه الأبيات مخاطبا لبني أمية، وكان هذا الشاعر من فصحاء بني هاشم، وكان معاشرا لفرزدق وأحوص، وهو شاعر إسلامي، إنه توفي في 90 من هجرة، يقول مهلا بني عمنا مهلا موالينا، لا تنبشوا بيننا ما كان مدفونا، لا تطمعوا أن تهينونا ونكرمكم وأن نكف الأذى عنكم وتؤذونا۔ يقول مهلا بني عمنا، مهلا اسمه أمهل معناه اترك وارفق، هو يخاطب بني عمه، يقول يا بني عمنا أمهلوا أمرا وارفقوا موالينا، الموالي جمع المولى، المولى هو ابن العم، هو يخاطب يا بني عمنا ارفقوا وأمهلوا أمرا ولا تذكروه ولا تعيدوه، يقول لا تنبشوا بيننا ما كان مدفونا، أي ما حدث فيما بيننا فبعد دفنه لا تنبشوه ولا تكشفوا عن أسراره ولا تخرجوا ما كان مدفونا في الأرض من المعادات، لا تخرجوه ولا تعيدوه۔ يقال بالأردية، اے ہمارے چچا زادو، نرمی برتو اور تسلی سے کام لو، ہمارے درمیان جو مدفون ہو چکا ہے اس کو مت کھولو، یعنی اس کا اعادہ مت کرو۔ لا تنبشو من نبش الارض، معنی ہو الکشف عن الارض حيث يخرج منه المدفون، لا تطمعوا ان تهينونا ونكرمكم وان نكف الاذى عنكم وتؤذونا۔ لا تطمعوا، طمع يطمع طمعا، معنى هو الرجاء، لا تطمعوا لا ترجوا ان تهينونا، اي لا ترجوا اي ان انكم تهينون وتجعلوننا مهانا ذات ذل وهوان، ونحن نجعلكم مكرمين، هذا هو الرجاء، رجاء فاسد،
ولا تطمعوا ولا ترجوا أن نكف الأذى عنكم وتؤذونا، أي إنكم تؤذوننا وتؤلموننا ونحن نكف عنكم الأذى ونحن ندفع عنكم الأذى. هذا هو رجاء الفاسد. يقال بالأردية تم یہ خواہش مت کرو کہ تم ہمیں ذلیل اور رسوا کرتے رہو اور ہم تمہاری عزت کریں، اور ہم تم سے برائیوں کو روکیں اور تم ہمیں تکلیف دیتے رہو، اس کی تمنا مت کرو. فبین قوله تہینون ونکرمکم طباق للإیجاب وكذلك أن نكف الأذى وتؤذونا مهلا بني عمنا أن نحت أسلتنا سيروا رويدا كما كنتم تسيرون. يقول مهلا بني عمنا، أي يا بني عمنا اتركوا النحت أسلتنا. النحت معناه النجر، نحت الأصل، نجر الحجارة، نجر الأصل. أسلتنا، الأسلة معناه الأصل والعزة والوقار. سيروا رويدا كما كنتم تسيرون. يقول يا بني عمنا امتنعوا عن نجر أصلنا وعزتنا وسيروا رويدا كما كنتم تسيرون من قبل. يقال بالأردية اے ہمارے چچا زادو، ہماری عزت سے کھلواڑ کرنے سے باز آ جاؤ اور اسی طرح چلو جیسے پہلے چلا کرتے تھے. اللہ یعلم انا لا نحبکم ولا نلومکم الا تحبونا. اے اللہ هو حکیم وهو علیم، نحن لا نحبکم وانتم لا تحبونا ونحن لا نلومکم ولا نذمکم على انتم لا تحبونا. اے نحن لا نتعلق بكم ولا نطمع منكم المحبة ولا نحن نحبكم. يقال بالأردية اللہ جانتا ہے کہ ہم تم سے محبت نہیں کرتے اور تم محبت نہیں کرتے، اس پر ہم تمہاری ملامت بھی نہیں کرتے، اللہ یہ جانتا ہے. كل له نية في بغض صاحبه بنعمة الله نقليكم وتقلونه. اللہ یعلم انا لا نحبکم، اللہ یعلم انا لا نحبکم، اے واللہ علیم خبیر، نحن لا نحبکم وانتم لا تحبون وعلى عدم محبتكم ایانا لا نلومکم ولا نذمکم. یقال بالأردیہ اللہ جانتا ہے کہ ہم تم سے محبت نہیں کرتے اور ہم تمہاری ملامت بھی نہیں کرتے اس بات پر کہ تم ہم سے محبت نہیں کرتے. کل لہ نیۃ فی بغض صاحبہ بنعمت اللہ نقلیکم وتقلونا. اے یقول کل من یبغض صاحبہ ففی ذلک البغض نیۃ لہ بنعمت اللہ نقلیکم وتقلونا. نحن نبغضکم ونحن نبتعد عنکم معاداة ونفرة وأنتم أيضا. هذا هو بنعمة الله، نحن نبغضكم في الله وأنتم تبغضوننا في الله، هذا هو نعمة الله. فهذه هي نعمة عظيمة وهي نية خالصة. يقول كل له نية في بغض صاحبه، ہر ایک کے لیے اپنے
ساتھی سے بغض رکھنے کی ایک نیت ہوتی ہے۔ اللہ کا احسان ہے کہ ہم اور تم آپس میں ایک دوسرے سے عدم تعلق رکھتے ہیں اور بغض رکھتے ہیں، ایک دوسرے سے دوری اختیار کرتے ہیں، ایک دوسرے کو چھوڑے رکھتے ہیں۔ یہ اللہ کا احسان ہے، یعنی اللہ کے لیے آپ کا ہمارا آپس میں جو میل ملاپ نہیں ہے وہ اللہ کے لیے ہے، یہ اللہ کا احسان ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔